اهلا وسهلا ومرحبا بكم في شرح فيديو جديد من برنامج AVS. وفي هذا الفيديو هذا غادي نتطرقوا للفيش بالونس، يعني لي زوبيراسيون اللي هما ديجا ايفيكتيي بار كليون. باغ اكزومبل هذا الكليون هذا غادي نعرف يعني شنو دا لي فاكتور ديالو، شنو هما لي ريغلومون ديالو، شنو مازال كنسالولو، يعني لا راه مصولي يعني ما كنسالولو والو. اذا اول حاجه غادي نشوفوا نهضروا شويه على الفونيتر هذه ديال الفيش بالونس. اذا الفيش بالونس ان اللي كنلاحظوا فيها بزاف ديال الاقسام، فيها الكليون، فيها الفورنيسور، وفيها الرابور. في هذه الحاله هذه احنا غادي نشوفوا الكليون، ندوزو ايتاب بار ايتاب، وفي فيديو واحد اخر نشوفوا الفورنيسور، وفيديو واحد اخر نشوفوا الرابور ديال الفيش بالونس. اذا نشوفوا حنا الفيش بالونس فيما يتعلق بالزبون، يعني بالكليون. اول حاجه هذا الكليون هذا اللي غادي نشوف يعني لي زوبيراسيون اللي دازو، يعني ليستوريك ديالو لا فلاشا ولا في ريغلومون. اذا باش نعرفوا المعلومات عليه كامله، اول حاجه كنمشيو نشدوا له الحسابات ديالو، يعني نمشيو نديروا لي فاكتور. ربما كاينين دي بون ليفريزون مازال ما داخلينش في لا فاكتور، كنمشي ديريكتومون لا فاكتور وكنشوف هذا الكليون اللي باغي نجيب الحساب ديالو. باغ اكزومبل نشوف هذا الكليون اللي دوز عليه بزاف ديال لي زوبيراسيون اللي هو الكليون 2، وكنشوف كندير شارجي لي بي. اذا عنده واحد البي ال في 1910، كندير رومبلير البي ال وكنفاكتوريه. فوالا. اذا دابا غادي نمشي نرجع للفيش بالونس. كما كتفتح لي بار ديفو كيعطيني الكليون. اول شيء كندير هو كنمشي نشوف الكليون. هذه اول حاجه كندير ملي كنفتح الفيش بالونس، كنشوف هذا الكليون هذا اللي باغي نشوف لي رولوفي ديالو، يعني لي زوبيراسيون اللي دازو ديالو. كنكليكي على كليون، كنزل الكليون، كنقول له باغ اكزومبل اونتر لو اي لو اعطيني الرولوفي ديال هذا الكليون هذا، وكان امبريمي. كما كنشوفوا هذا الكليون هذا هو الرولوفي ديالو، واللي هو على الشكل التالي: كود الكليون، لا دات ديال العمليات اللي دارهم دي او. اذا هنا لونسيون سولد ما عندوش، من بعد دابا نهضروا عليه في فيديو خاص. اذا هذا الكليون هذا عنده باغ اكزومبل عنده في هاد لادات هادي واحد لا فاكتور فيها 520، وعنده واحد لا فاكتور نفس لادات فيها 364، وفي هاد لادات هادي عنده واحد لا فاكتور فيها 1910. اذا هنا لي ريغلومون ايفيكتيي بار هاد الكليون هذا هي 1000 درهم اسباس و 500 800 شيك. اذا التوتال ديال لي فاكتور اللي عنده هو 2794، ولي ريغلومون 2300، و لو ريست سي 494. اذا من بعد ما كيف قلنا، من بعد ما قبل ما نشوف هذا الرولوفي هذا، كنمشي نشوف هذا الكليون هذا الا عنده دي بي ال نون فاكتوري كنفاكتوريه. فوالا. اذا هذا فيما يتعلق بالرولوفي ديال الكليون. كنجي هنا الرولوفي بار كليون، وكنكليكي على امبريمي، وكيبان ليا الرولوفي بيان سور. الا بغيت نونفوييه بار نديرو ليكسبورطاسيون شي اكستونسيون بي دي اف ولا وورد ولا اكسل، ونورمالمون باش نديرو لونفوا بار ايميل للكليون ولا شي استعمال اخر. كنخرج من هنايا من الكليون، غادي نزيدو نشوفو حوايج اخرين. باغ اكزومبل هاد الكليون هذا انا بغيت غير لي ريغلومون ديالو. الا بغيت سولمون لي ريغلومون ديالو ماشي لي فاكتور، كنكليكي على امبريمي لي ريغلومون، وكيعطيني بهذا الشكل هذا. يعني هاد الكليون هذا راه عنده 2 شيك وواحد ليسبيس. التوتال ديال لي ريغلومون اللي عنده هو 2300. عندي هاد البوطون هذا خاص بالسولد كليون، يعني ملي كنكليكي عليه كنعرف الكليون كاملين لي فاكتور ديالهم وشنو اللي بلا وشنو بقى. كنكليكي على هاد امبريمي سولد كليون، كيعطيني بهذا الشكل هذا. يعني كيقول لك هاد الكليون هذا كيعطيني لي كليون كاملين، يعني لا ليست ديال لي كليون كاملين، الكليون توتال الفاكتور ديالو، توتال الريغلومون ديالو، شحال مازال عنده، يعني لو سولد ديالو. وكيجمع لي كليون كامل اللي هما ديجا عندهم اكتيفيتي في لو سيستيم. نخرجو من هنا ونشوفو لوبسيون الثانيه اللي هي موديفي ان ريغلومون. الا بغيت نموديفي ريغلومون هضرنا عليها في الدرس ديال الفيديو كيفاش نديروها. عندنا هنا الا بغينا نموديفي اون فاكتور، يعني كيعطيني لا ليست الفاكتور، ولا بغيت نشوف داك لا فاكتور ديال هاد الكليون يعني شنو فيها انطلاقا. باغ اكزومبل ملي كنطلب له انا الرولوفي هنايا لا فاكتور 202 على 220 فيها 1910، بغيت نشوف شنو فيها. يعني يسوفي باش ندير موديفي اون فاكتور ونعيط على وكنطبي غير
le numéro de la facture, par exemple, par exemple 202, كان sélectionné وكان imprimé. يمكن لي نشوف لا فاكتور نشوف هاد لو شنو فيها هاد لو مونطون شنو فيها يعني شنو هما لي زارتيكل لي برودوي اللي في هاد لا فاكتور هادي. فوالا كنخرج من هنايا عندي رولوفي ديال لي فونت. الرولوفي ديال لي فونت فيه جوج اقسام، فيه جوج ديال لي سيكسيون. القسم الاول اللي هو الرولوفي ديال لي فاكتور اللي هما افيكتوي اونتر دو دات، ما بين هاد دات وهاد دات، سواء مونسيوال ولا تريمستريال ولا باش نعطيوها لو كونطابل. باغ اكزومبل نشوفو حنايا هاد الرولوفي ديال لي فونت مي هاد المره هادي الرولوفي ديال لي فاكتور كنقول له باغ اكزومبل اونتر هاد لا دات ديبي ولا دات فان عطيني الرولوفي ديال لي فاكتور. كنكليكي وكيعطيني الرولوفي. فوالا كيقول لك الكليون هذا كيجمع لي كليون كاملين لي كليون كاملين كيعطيك لي مونطون ديالهم، ولا كان ان تي في كانت تي في كسبان ولا تي تي سي اونتر واحد لا دات وواحد لا دات. الرولوفي ديال لي فاكتور. كذلك بغيت نعرف لاكاس يعني الرولوفي ديال لي ريغلومون، باش نعرف لاكاس ديالي اونتر واحد لا دات ولا دات توجور كنكليكي على امبريمي الرولوفي ديال الريغلومون يعني اللي هي لاكاس. كنكليكي فوالا شنو كيقول لك شنو ترونكي سا اونتر هاد لا دات هادي وهاد لا دات. هذا الرولوفي ديال لي ريغلومون كيفرق لنا لي سبيس بوحدو، لي شيك بوحدو، لي فيرسمون بوحدو. خرجوا من هنايا. اذا غادي يبقى لنا لونسيان صوت وغادي نهضروا عليه في الفيديو قادم ان شاء الله.